أهلا جايز بالفيديو اليوم عبارة عن شو سلايم. فهلا عملت بارت 2 إنه تحديات سلايم. فبس بدي أقولكم شي إنه هيدول بعرف إنه أنتوا شفتوهم بغير فيديو، بس هيدا نزلته أول. هيدا الفيديو نزلته أول، رجعت نزلت هيداك الفيديو. فما تقولوا لي إنه أنت لعبتي فيه وأنت لعبتي فيه، لأنه أنا أول نزلته بس ما نزل، فنزلته من الكاميرا فنزلته هلا. فما تقولوا لي إنه ما نزل وما نزل، فما تقولوا لي إنه أنا غشاشة، بس أنا عن جد نزلته بعدين. فأول شي إذا أنتوا بتعرفوا أكيد شراب القوة، هيدا بيشربوه بالملعب بالفوتبول عنا بلبنان. ورح فرجيكم كيف طلعوا، كيف كتير رياليستيك، انه يعني حقيقي شكله. هلا رح افتحه وفرجيكم شو هو. وهيدا بس لفرجيكم شي، رح افتحه شيله وطلعه اذا فيكم تشوفوا انه هيدا هيك. وهيدا 1000 ليرة إذا أنتوا بلبنان فيكم تشتروا منه. أوكي، فهلا هو كتير ستريتشي. طلعوا بيعمل أصوات، بيعمل بوكينج. بس أنا صح إنه نزلت هيديك أول، لأنه كان هو الأسرع عليه، لأنه هيدا كان مدته أطول I think، يعني أنا بتذكر. فمشان هيك نزلت أول، وهيدا كان البارت 2 يعني. قصدي الفيديو التاني اللي بنزله اليوم. هيك هو كلير لما تفتحوه وبيعمل بطل. هلا نرجعه ونشوف إذا بيعمل أصوات. أوه، طلع بيعمل بابلز. في وحدة اللي حاطينه لأختي مثل هيدا، حاطي لأختي. انتوا أكيد رح تشوفوه، لأنه هلا أنا نزلته وعطيته إياه لأختي. فبيعمل صوت. فهلا رح فرجيكم الباقيين اللي حاطين لأختي، بعدين ننتقل للشيل تاعولي. اوكي هلا الجيجلي، هيدا سلايم شو كتير جيجلي طلعوا ليكويد. بس هو ما بيعمل ستريتش، بس هيك نحنا بنحب. انا واختي ما بعرف ليه هيدا بابا جاب لي اياه، بس هيدا انا جبته لحالي لانه ما لقينا. هيداك بابا انا جبته لحالي، فانا بقدر انزل فجبته. وهيدا بابا جاب لي اياه اليوم لما رجعت من المدرسة. طلع ما بتعمل ولا شي، ولا صوت ولا شي، بس هو ليكويد بيقطر. بس اختي حبيناه، بس الا انه كان ابوي بده يرجعه لانه فكرنا انه ما حبيناه. بس طلع كتير منيح هيدا، بس سوري للازعاج لانه في اختي وعنا بسيني، فاختي هيدي اللي عم تنوي. وبدي اقولكم شي لانه عنا ضيوف، بس انا حبيت اعملكم هيدا الفيديو. هو من قبل عم نشوف، بتعرفوا اذا شفتوا بارت 1 قصدي بارت 2 من تحت السلايد تعرفوا كل المعلومات. هيدي اختي، بس رح شوف شو بتدور. جو هيدي اختي طلع عليها، اكيد رح تعرفوها. هلا رح فرجيكم الاصفر بسرعة. مش تبع انه انا رح اعطيها تعولة، انا رح اعطيها اياه هون. فهيدول كلهم إلي على فكرة، انا اشتريتهم من المصارية. بلا لا، فأنا اشتريتهم بمصارية، بس أنا حبيت إنه أختي إنه هي عم تمزح معكم. لا والله أنا بحكي لكم سنة. لا بابا جابني إيه، بابا جاب لنا إياهم، بس أنا دفعت حقهم عن جد.
انا اعطيته مصاري يشتري لنا السلايم. هي ما بتعرف بعدها، فانا اعطيتها، بس انا حبيت اعطيها اياهم، وحتى هيدول دفعت حقهم انا حتى. انا ما دفعتش بس حبيت اعطيها اياهم فما بيأثر. وهلا خلينا نشوف هيدا البيربل بيبين مثل بينك، وهيدا بيبين مثل اكيد هيدا بينك. طلعوا بينك فاتح الضوء، بس لما طلعوا علبته هيك، هيدا علبته هيك، والاخضر عمل علبته هيك عادية. ليه ما اختي؟ هي راحة شوي وجاي. ايه هي تعالوا على الفيديو هلا. بعرف انه مش دايما اختي بتعمل على هيك. هو شكل السلايد تاعوني. انا حخلي هيدول الالوان purple pink. هي اختار، قصدي انا اخترت لها اياهم، بس هي وقفت جرين واصفر. طلع عليك كوديل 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 كوديل. بدي لكم قصة كثير مضحكة. انه مرة ابن خالي قلت له كان عنده سلايم مثل هيدا. كان رايح على الدكتور. كانوا بالصيدلية، كان معه سلايم أحمر، حطه على إيده والله ماما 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 نزل دم من عندي. ماما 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 لا لا. وصارت كذا وان خلينا نروح عند الدكتور. هو بوجنا يلا خلينا. وآخر شي بقى لا ضحك علي ولا انه انا عم بمزح معك. قام ضربته بالبيت اكيد، وعيطت عليه بالمحل بالصيدلية يعني، او بالسيارة ماني كتير متذكرة، بس عيطت عليه. هلا رح فرجيكم اخر 2 لهيدا الفيديو، بس بدي اشيل شوي. صراحة مش أنا فتحته، ما تفكروا أنا اللي فتحته. الأصفر. فتحته الأصفر انا فرجيتك اياه. فهلا رح فرجيكم الزهرة. هو هيك كله هيك، بس انا أنا كم نسليها. عرفتها بس دارب اكشلي يعني الحقيقة. الصراحة او ماي جاد هيدا ستيكي كتير. طلع أنا ولا لون عنده ستيكي. عنده سو ستيكي هيدا يعني كتير بلزق. لا لكن عملها هيدا مخطط. هاي ايه عن جد لونه مثل المختل. لا اخدت الوان المقطع يعني. اختي اسمه لورا اخدت الوان المقطع عشان تعمل مقطع اصفر، واخذ اصفر كمان بيزبط، واخذ كمان بيزبط. فانا اعطيتها. فديكم اخر الفيديو شو اعطيتها. لانه اذا هي عذبتنا يوم من الفيديو لاح الكل انه هي ما حتاخد ولا واحدة. فما حفرجيكم اخر شي. هلا بدي ادور على القطع تحت الشارع. اختي هلا خليني اغطيها كسيستي. اوكي هلا راح افضي كده السلايد وغسل براكم جايز. بس خليني هيدا وهيدا لإلي. خلص واخيرا صرت افتحه. هيدا لإلي وهيدا لأختي. هيدا لأختي. ما بعرف في عندك 2 أخت، بس هي وافقت. هيدا انه فاتح وقفلت، وهيدا انه غامي. هلا بوزوا برجعلكم. وهلا رجعت لكم جايز. وهلا رح افتح لاختي. كان عنده مسكة مثل هاي بس ما بعرف ليش. لا ما في عنده هيدا. يمكن لانه في، ما بعرف، في وحدة ما عنده. حتى انا عندي واحد ايه واحد لا، فما بيأثر. وهلا رح صح ابوي عم يصلي هون اذا لاحظتوا، انه اذا عرفتوا من الصوت فما يأثروا، بس لما يظهر وبكون عادي بفرجيكم اياه. هلا انا حاعمل بالصحن. هيدا صحن وهيدا السلايم. عاملين ده سلايم وهيك شكله.
هيدا لإلي، وعنده هيك، وهو نمرة إذا فيكم تشوفوا نمرة. 5. رح وأنا نمبر أعملكم زوم. تبعولي. وأنا نمبر تبعولي إلكن شو هو. نمبر تبعولي بس رح هو نشارككم شو 3. يعني 3 هو اللي بيعرف. 5. يعني رح أعملكم إياها هيك. 3 اللي ما بيعرف يعمل 3 هيك. أو 3 هي عندها 5. هيك. انت هي تمثلكم لما مشيت. ما بصير إنه فيكم تشوفوا، بس ما يأثير. وهلا لاحظوا هلا حركة أنا كل بدي أشوف. السلايم. ورح فرجيكم كيف رياليستيك هو، يعني كيف. اليوم بعدني جايب تنفاح، بعدني الجداد أكيد مثل ما حتى بتعرفوا. هدول. ايه كلهم جداد بعدهم هيك. هيدا كمان 1000 ليرة الصغار، هو 500. وهيدا أبويا هون. اوكي أنا هيك سكرته. ما هلا فيني افتح. تعاولي صارت طلع كتير رياليستيك. أنا ما إذا بدي فيكم أحط تشوفوه هون. طبعا إذا فيكم تشوفوه هي عنده نقط كتير حلوين، وحبيته كتير لأنه عن جد كتير برندا هيك بيكون عليه شوية نقاط هيك لما يتعب. إذا ما بتعرفوا البرندا هو هيك. هيدا الشي، والعصير هو نفس اللون كتير نفس الشي. إيه هيك بيسموه بالنادي عنا بلبنان. إذا ما بتعرفوا نادي قصدي سبورت يعني فوتبول، أو بحيرة نادي، ما بعرف إذا عندكم إياه. اوكي هلا انا رح بدي على اجري. هلا رح اعمل اوبسي. وهلا إنه هون إذا بدكم تشوفوها قولولي بالكومنتس تحت. رح فرجيكم إياها بس هلا سكيب إنه هي ليكا بس كده عم تاخد شيفا. لازم انا فرقت. رح أعملكم بوب إذا ما شفتوا الفيديو، فبس رح فرجيكم كيف بعمل بوب. بعملها كتير منيحة. انا بعملها كتير سيء. هي ما كتير بتعرف طلعوا ما كتير ضابطين، لأنه قلتلكن هلا أنا عم بستعجل. بس ما تكون ما تشوفوا ما في فيديو الأول والثاني والثالث عبيت الصورة أورانج. إيه عندي 2 مقاطع من هيدا، واحدة مع كذا ميادة، واحدة أنا وأختي تحديات وهيدا على السلايد. فقصدي إنه بعد ما نزلت هيدا الفيديو بس. وهلا خلينا لكم باي. أتمنى حبيتوا هيدا الفيديو. إذا حبيتوه بليز أعطوني لايك وسبسكرايب وشير وكومنت أتمنى تكونوا حبيتوه. هلا هاشتاج مريم زيدية لحمل التوصيل، قصدي مريم ولارا زيدية لحمل التوصيل مريم ولارا 200,000 مشترك. اوكي يلا باي. نشوفكم بالفيديو